Guys ادخلوا هلا لعبة PK XD. رح تبلش الحفلة تبع 3000 مشترك. فا okay جماعة، طبعا بعرف انه اليوتيوب رح يقفل تعليقات هذا الفيديو بسبب انه فيديو قصير. فيا جماعة يلا انا مستنيتكم باللعبة. وطبعا اسمي ريم كتابة نفس اسم قناتي، هاشتاج 441 وبس. يلا.